نروحوا للمطبخ باش نختموا حلقتنا اليوم ونشوفوا الشيف ليلى وراهي لاحقة، تفضلي. ميرسي. شيف ليلى. مرحبا. ضياف ربي. مرحبا. استر يستر، ما تقولوش لطفي عينا من الصباح نقولوا الجمل جمل جمل جمل، ما شاء الله عليك. نحيوها هذه. ما شاء الله عليك. لازمكم تنحيوها. تفضلي.